انبوبه ولا شيء. بس تعال تعال بس يا عم. ولا اسف يا عم، انت هتدوس الانبوبه. ابعد عن الانبوبه دي هتكسر الجدون يا حبيبي، انت عايز تدوس على الانبوبه بتاعتك دي كده، انت هتبوظها لي. يا تشيل الانبوبه دي على جنب يا ماشي يا عم ماشي. تعالي كده. انا شيلها لك، انا رايحك من هنا خالص. بس شيل تعالى وديها عند بيتنا تعالى. حاضر يا حبيبي. انت رايح فين؟ انت رايح فين يا عم؟ اصبر بس هلف، اصبر. يا عم خلاص الانبوبه. معاك ربنا بقى يا حبيبي. بس يا عم انت هات الانبوبه قبل العربيه. ولا امشي هات لك ديك بالبيبه دي في دماغك. عم حبيبه مين يا عم الحاج؟ يا عم الحاج اديني الانبوبه بتاعت امي. انبوبه ياض، انا خدت منك حاجه؟ ايه ده؟ انت بتنسى ولا ايه؟ يا عم الانبوبه دي يا عم الحاج انت شلتها قدام بيتنا. انبوبه مين ياض؟ انت عبيط ولا ايه؟ امشي يا لا يا عم انا عايز الانبوبه بتاعت امي. بقول لك ايه، هنزل بالبيبه على دماغك. يا عم الحاج الانبوبه بتاعت امي ولا اضربني. انبوبه ياض، انا خدت منك حاجه؟ يا عم انت عندك زماير ولا ايه يا عم الحاج؟ ما الانبوبه بتاعتنا ايه؟ انبوبه ياض، ده انبوبتك؟ لا انبوبه الجيران اكيد. انبوبتي يا عم انت لسه واخدها مني دلوقتي، انت بتنسى. انا لسه شارع من المستودع. يا عم مستوعب ايه يا عم الحاج؟ ده بتاعت انبوبتي والله العظيم، انبوبتي عم الراجل الحرامي ده. ياض انا سرقت منك حاجه ياض. يا عم والله انت لسه سارق مني الانبوبه دي دلوقتي، انا عارف انك بتنسى، معلش حقك عليا. اوعى بدل مرقه البيبه على دماغك. عم الحاج حبيبه بتاعتك دي اوعى كده وهات الانبوبه. الانبوبه اتسرقت. انبوبة اللي اتسرقت. الانبوبه اللي انت بعتنا جابها لك اتسرقت. انت بتقول ايه؟ يا عم في ايه؟ انبوبة اللي